الناس كي جبدنا له الكابوس، معنا كلشي لاباس في الكاميرا محسوس، عبالنا قلبو حباس كي جبدنا له الكابوس، معنا كلشي لاباس في الكاميرا محسوس. caméra cachée خلاح الغاشي، chanteur lâché acteur مغاشي. caméra cachée خلاح الغاشي، chanteur ملاشي acteur مغاشي. جبنا لكم les stars عقلهم يبقى محتار، شورك TV تختار اللي تجيبهولكم للدار. جبنا لكم les stars عقلهم يبقى محتار، شروق TV تختار اللي تجيبهولكم للدار. caméra cachée تخلع الغاشي، chanteur lâché acteur مغاشي. caméra cachée تخلع الغاشي، chanteur lâché acteur مغاشي. حلقة اليوم حلقة مضحكة ومشوقة مع المطربة القبائلية تينينا. شوفوا معنا. أنا حابب أنا نغني ça dépend. مليحة، أنا تعجبني راب تخدم مع دير راب مع قابل. مليحة. mais هي est-ce que عندها les paroles على تشيكن، est-ce que هي كيف تجيبها معايا؟ أنا واش نغني؟ أنا شوف هنا غير دخلي انت أنا نعرف واش نقول ساعة. بدا انت تشوف تدخل. انا غير انا واش نقول؟ نقول ناكل الدجاج ناكل الدجاج ناكل الدجاج. ناكل الدجاج نترجمها بالقبيليه انايا. انت قولي لي ناكل الدجاج بالقبيليه، ناكل نهضروا عليها. ما تجيش القافيه كاع ما تخرجش، شغيا زيدر. انت ديريها refrain mais شوية طويل، سما تقولي انا نقول لك ناكل الدجاج ناكل الدجاج، الدجاج بنين، الدجاج حنين. والدجاج حب يطير عفسه هكا، وانت قوليها لي بالقبيليه انا واش نقول وطيحها شغل synchrone وياك نجيبوها. non لا il faut que je me prépare لا باش نقول ماشي improviser c'est tout، improviser حتى تجي وحدها normal. انا عندي des paroles شابين بزاف، عندي des paroles واحد ما يجيبهم. تحيري شغل من عند ربي راه. ناكل الدجاج، الدجاج شحال بنين، عنده جنحين، عنده كرعين، لاباس عليه ناكل الدجاج شحال بنين. شايا زين شايا زين ماشي صح. لا انا نترجم ما قدرتش. عطيني ستيلو باش نكتب انا. il faut que زعما نقول انا واش نهضر انتيا en kabyle قولي الدجاج بنين. فيه les épices بزاف. الدجاج بنين معمر ب les épices. Capable يطير. صح يطير؟ الدجاج هادي طير. C'est tout. On va répéter ça قبل ما تقدري هادي c'est bon. Oui كتبتها on va essayer. تعرفي ال code؟ ال code. الله يا On va essayer, on va essayer, vas-y. عطينا برك الاخر. 1 2 3 يا دجاجنا حنين، الدجاج شباب شحال بنين، فيه les épices. ايا زيد يزيد يتشرد عقال يا يتفرفير مرحبا يسون عرضنا يا زيد. ايا زيد يزيد يتشرد عقال. ايوا والله بديت تقلق فيا يا ابي قسما بالله. خلاص سمح والله خلينا نكملوا. خلاص سمح. ماشي هي ما فهمتنيش برك c'est tout. هي ما فهمتهاش. هي ال refrain جاتو شباب. هي غنات بالقبايليه، غنات انا عجبتني. كيفاش داير؟ قط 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 c'est قط. قط دجاج بنين، قط دجاج حنين، قط دجاج fort، قط فيه les épices. ياو الدجاج يطير، قط الدجاج كي الحوت. ما جايش وقع عليهم. لا ابي غير خدمها مليح الله يسترك. ياو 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 الدجاج بنين، طب الدجاج fort، طب الدجاج سمين، طب fort، طب fort، طب. ايا زيد يزيد يتشرد عقال يرنا يتفرفير مرحبا يسوان اتشما يا زيد. ايوا ايا زيد يزيد يتشرد عقال. انو يتفرفير مرحبا يسوان اتشمى يا زيد يا زيد زيد. الدجاج يطير. طوط. الدجاج يطير. طوط. الدجاج يطير. طوط. نعاودوها باش عجبتني عجبتني عجبتني. والله غير كمل شابه، والله غير شابه. سي قط قط روحي معايا. الدجاج بنين. طوط. الدجاج حلو. طوط. الدجاج سمين. طوط. يا يما شحال بنين. طوط. طوط. يا زيد زيد. يتشرد عطار. يا يتفرفير. مرحبا يسوان. اتشمى يا زيد. يا زيد زيد. ارحم يا باكوش، اقسم بالله خليها واحد. عجبتني قبيليه خير منك انت وروح يرحم بابا. غير السلاح علاش تجبد السلاح؟ انا نسمعها بقبيليه. صح السلاح علاش؟ انا نسمعها بقبيليه. صح السلاح علاش؟ معليش انا خبيت السلاح. ها ابي تايا قاطي من خليها. انا عجبتني قبيليه. يا خويا تغني لك هي ما كاش تغنيها لي وحدها بالقبيليه. خلاص هذا ما اسمع وما ريح انت. باش تجبد مرات تجبد عليها. ما جبدتش انا عليه هو. عمبنا قلبه حباس كشبدنا له الكابوس. خلاص واش حاب دير لك؟ واش حاب دير لك؟ عطيني وحده راهي على الدجاج ديالنا وخلاص. انا parce que ما نغنيش الراي فهمتني، انا spécialité kabyle. ما تخدميش الراي انت؟ ولا ما نخدم الراي. انا نغني راب، غنيت غنية قبيليه. انا ما نخدمش la variété. شوفي اختي، حنا هذه الدجاجة الجزائرية ولا recette امريكانيه، تجيبي لي وحده بالراي. ما نعرفش نغني الراي. انا اللي جي عندي هنا يغني بالسيف الراي، sinon راني نجبدها. نغني mais راني ما نحوس على وحده. D'accord attends. واش تقدري تغني لي؟ Bon sentimentale. بصح على الدجاجة. على الدجاجة. هذه دخليها معاها تاعنا كي تاكلها بطير. يا ثنينة إذا عمرك ما غنيتي الراي مع قديدرة تغني واللي خاف اسلم. نحب الدجاج. الدجاج بنين الدجاج. لا بدلي la musique، بدلي la musique. الدجاج شحال بنين. هاي مزيان. انا غير عطيني عفسه اختك، غير عطيني عفسه. OK راني نخبص راهي ما نغنيش انايا. نتايا ما نقصر. بدلي la musique. كيفاش تجيني؟ لا قلت له parce que ما تجيش مع la musique impossible، لازم يبدل لي la musique باش ندخل معاها. Je sais pas على بالي. اي في الراي. يا مروان ما تقلقش يا اخو، قول ما تقلقش. لا ما نحوس كيفاش يطلع الكلام. دجاج الدجاج بنين. يا الدجاج ما حبيتوش تفهموا دوكا. خلاص مروان مروان بتعاونها. ماشي نعاونها، تعاونها. قلت لها تعطي لها الكلام. ايه عاونها. شوفي نقول لك واش ديري قبل ما يبدا يتيري ويبدا يهبل فينا اختي. نقول لك يا الدجاج شحال بنين في الكوما قاسني هذا. تسمى الدجاج تاعنا كيفاش الدجاج؟ خلاص يا اخو الدجاج تاعنا دخل كوما ولا كيفاش؟ يا اخو اسكت يا حبابة، خليها تغني وحدها. لا والله كوما نهضر نعمي عاد. خليها تغني لك غنية راي وخلاص اللي تقدر عليها. ما تغنينيش على الدجاجة. هاي ما قدرتش. لا نغني لك بالقبيليه. لا غنيني بالقبيليه على الدجاجة. هايلة كملي الدجاجة. ايه parce que بالقبيله انا قبيليه. اعطيلها وغنينا بقبيله. Désolée. يا سيدي الزين يتشرد عقال مرحبا يسوان اتشما يا زين. وتقول يا سيدي الزين يتشرد عقال يرنا يتفرفير مرحبا يسوان اتشما يا زين مرحبا يسوان اتشما يا زين. يعطيك الصحة. الله يسلمك. هذيك زعما جات داير les services، انا عيطت la police. D'accord. Bien sûr, d'accord. روحي تشوفي اختي. هذا وين لحقت انا، يلا غالب. واش قلت لا لها لا دوك؟ لا قالت لي على هذه، قالت لي لازم. سمعت la police انا دوك هذيك، واش لا، قالت لك؟ ما قالتليش، قالت لي دوري دوري بباطا وقولي قلت لها بالعربيه. la police ولا ما قلت لها؟ حتى عيطوا la police، عيطوا la police. انا ما سمعتش، انا سمعت على الاخر، انا واش normal قالت لك؟ راني نخدم انايا. واش قالت لك؟ ما قالتليش ولا ما قالت لي والو، انا ما سمعتش. نعيط la police. D'accord، كنت قالت لي الباطا تخبي دوريها. ليها؟ مانيش تخبي والله ماني نخبي، لو كان قالت لي هكا نقول لكم، ما قالت لي والو، انا جيت نخدم. نعيط la police. D'accord، معليش، خلونا نعمل مشاكل، خلونا، ما كان والو، ما كان والو، normal. سمعتها ولا ما سمعتها؟ الاخرى اللي جات قالت لها. الاخرى قالت لها. وراي. انا وراسك يا العزيز، خلينا نكملوا la publicité تاعنا parce que ما جيناش نديروا المشاكل حنايا ولا. شوفي، الا جبت الكابوس راح نبدا نتيري. قالت لك ولا ما قالتلكش؟ قالت لي. قالت لك. ما نحبش المشاكل انايا. قالت لك. وراي، عيط لها، ارواحي. علاش جيتي قلتي لها la police؟ انا قاعدة منا. علاش قلتي لها la police؟ واش قالت لك؟ إيه قالت، انا سمعتو كاع عيتك، قال لي واش قال لك ها. بوليس، عيطي la police، عيطي la police، ها 17 numéro تاعهم. 1548. عيط la police، عيط la police، عيط. انت يا ستوته. معاه، ما عندي. انت يا ستوته انت. هذه la police كذا واش. نهضر معاك، علاش زعما جيتي قلتي لها la police؟ يا خو خبي. ما نخبيش، انت غير ريح tranquille، شدي باطا في يدك هذيك وديريها الدجاجة وهضري عليها. شدي هذه كبيره، هذيك صغيرة ما تبانش، شدي. لا نديرو انا. انتيا وحدك على هذا ما عجبنيش، عجبتيني انتيا. بصح انا animateur تغني دوك يا. معليش معليش، غني هي ولا. حملة يا زيد يا زيد الزيد اللي تشربها حقار، حملة يا زيد يا زيد الزيد يتشربها حقار، يا معيت فرفير. كاميرا. يا ما تتشم. كاشي. يا زيد الزيد. كاميرا. يا زيد الزيد. كاشي. يا زيد الزيد. كاميرا. يتشربها حقار. كاشي. يا معيت فرفير. كاشي. كاميرا cachée تخلع الغاشي، chanteur lâché، acteur مغاشي. Caméra cachée تخلع الغاشي، chanteur lâché، acteur مغاشي. يعطيكم الصحة، كتر خيركم، نقول لكم صحة رمضانكم، إن شاء الله تصوموا بالصحة والهنا وصحة فطوركم، بصحتكم الدجاج. كنت على باش ما كيفاش نقولها، قوت قوت ولا. قولي قوت قوت بالقضية. ما كانش هكذا كيف كيف، قوت قوت. فوق الدجاجة. نشكروك يا تنينا، رجعتينا نحبوا كاع الدجاج. أما أنتم كالعادة غدا وحلقة جديدة ولأول مرة في الكاميرا المخفية والشاب حسان على قناتكم المفضلة الشروق TV. ما نعرفهاش انا، دوكا نسمع فيها تضرب بالجزيريه تاعنا خلات تحبس راسي كاع. شفتوهش عنيا كي جبدنا له البيا، عن بالو la mafia وتبدلت العقلية. ماي caméra cachée خلاع الغاشي، chanteur lâché، acteur مغاشي. Caméra cachée خلاع الغاشي.